جديدة. مهم هاد الفيديو هادي غندير لكم على واحد الفندق هنا في اكادير، اطلس اماديل. هو اسمه لابراندا اطلس اماديل بالاحرى. كنمشيو ليه في الويكاند بعض المرات، على قبل كتكون الدنيا عامره في الشط زعما كاين في البحر، كنمشيو ليه على قبل لا بيسين، على قبل الوليدات وهكا. فيه حتى الكبار. دابا غتشوفوا هنايا لا ريسبسيون. Ça c'est la réception. Il y a quand même des mots en français, c'est pour que s'il y a des gens qui voient la vidéo qui comprennent pas l'arabe, ils vont comprendre, ils vont nous comprendre ويستافدوا معنا حتى هما. Ça c'est تحت في la réception, très très spacieux. أماكن واسع بزاف وكبير، فيه متاجر لداخل، فيه دي بوتيك الا بغيتي تشري شي حاجه. زعما بحال ريزورت. وفريمون عجبني. على قبل فيه حتى لا بيسين، فيهم هذوك الزحاليق. كاين واحد على قبل كاين واحد لا بيسين، ولكن بعيد هنايا في اكادير، ولكن كيكون عامر السبت والحد. فهنايا كما كتشوفوا لا ريسبسيون. فكنفضل انا كنجي لهنايا، كتغيري الجو، كتحسي راسك بدلتي الجو. وزعما كاين الدنيا هنايا، زعما كاين الناس زعما نقيه وهكا. وكان باش ما تبقايش داك الويكاند في الدار، حقاش كيكون البحر عامر وهكا، فكنفضل كندير بحال هاد الطريقه هذه، سواء في اكادير ولا في مراكش ولا هكا. كما كتشوفوا انا صورت لكم من فوق. هذا من الكاتخيام ايطاج. الشومبر ديالنا كانت من في الكاتخيام ايطاج. فصورت لكم جبت دي فوتو دي فيلمي في الكاتخيام ايطاج كما كتشوفوا. هذا صراحه كبير. هنايا سي لا بيسين من الكاتخيام ايطاج. وهادي ولكن كاين سباسيوز كبير زوين. ما كنصح بها هذا غير الناس، حتى الناس اللي كاينين في الجزائر معاكم ما بغاوش شي فندق. هذا فريمون عجبني صراحه، كبير بزاف. حتى لي بيسين كاينين بزاف، كاين ديال الدريسات كاين بزاف، كاين شي 3 وديال الكبار. كاين هذاك اللي فيه 5 طوبوغون كما كتشوفوا. هذا ديال لي طوبوغون دايرين لو طون من 3 حتى 6 لهذا. اللي بغيتي تزحلقي في هذوك لي طوبوغون. وكاينين هذوك لي بيسين الاخرين بوغ الناس اللي بغاو يديروا السباحه عاديه. وحتى انا فاش كيحبسوا داك الوقت ديال التزحليق تقدري تسبحي عادي. المهم كاينين هنايا كما كتشوفوا، زعما كاين اللي بغى زعما يدوز وقت زوين وهكا. وكاين بور لي زونفون اوسي لا بيسين بور لي زونفون. كاين هذوك لي طوبوغون ديالهم. انا اللي عجبني انك كتحطي الدراري كترتاحي من جهتهم، زعما لا بيسين ما غرقش بزاف. وكاين هذاك لا بيسين فاش الا بغيتي انتي تعومي ولا تسحلقي هكا، انتي وراجلك ولا هكا، كتكوني كتشوفيهم بحال هكا. انا عجبني صراحه. ما بعيدش لا بيسين ديال لي بيتي، ما بعيدش على لا بيسين ديال لي غران. المهم حبيت غير نشاطر معكم هاد كيفاش زعما كندوز لا بلوبار دي ويكاند هنايا، سواء هنايا ولا الا مشيت لمدينه اخرى. صراحه ما كنبغيش ننزل البحر في الويكاند، كيكون عامر بزاف. كنفضل انني كنجي بحال هنايا كنجلسوا زعما كندوجو ولا هكا، احسن ما تبقاي جالسه انه ما بغيتيش تخرجي حقاش الدنيا عامره وكدوزي وقت زوين. المهم كنتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم وخفيف ظريف على قلوبكم. ومهم الى نال الاعجاب ديالكم ما تنساوش لي لايك لي سبسكرايب وشجعوني. هنايا نرجعوا نوريكم هنايا لا شومبر. جو ميكسكوز فريمون، سمحوا لي صورتها لكم في الصباح، ما صورتهاش لكم فاش كانت بجمعه، نسيت. سمحوا لي بزاف، شوي فريمون ديزولي. هنايا غير بغيت نوريكم البالكون ولو في راه شفتوه ديجا من هنايا من لا شومبر.
شفتو ديجا. المهم لي شومبر ديالو زعما كاين بوغ دو. هاد لا شومبر هادي بوغ دو زونفون اي دو ادولت. وهنايا البلاصه لو ريستورون لداخل ما صورتوش ليكم صراحه. هنا دغري كيطل على البحر. هنا فطرنا حنايا، فطرنا على طابله زعما كاين الصباح مطل على البحر. كاين عندهم لي سباس ديالهم على البحر. الا بغيتي تنزلي راكم عارفين كيكونوا حاجزين الفندق، ولكن هنايا زعما كاين زوين واسع البلاصه فين لي ريستورون كما قلت لكم كبير بزاف بزاف. واللي عجبني فيه حتى هكا مطل على البحر بحال دابا هكا الصباح. شفتو كانت الدنيا خاويه الدنيا كامله كتماك عندي جمال، ولكن باقي ما عمرت شي الدنيا في الصباح. غير فطرنا ونزلنا ديريكتومون للسباس ديالهم اللي تابع ليهم. المهم هذا مكان. إلى عجبكم الفيديو ما تنساوش سبسكرايب وشوفوني بالطريقة ديالكم. نتمنى كل واحد يكون كيدوز عطلة سعيدة. إلى فيديو قادم إن شاء الله.